السلام عليكم. كل سنه وانتم طيبين. فكره النهارده او اعاده تدوير النهارده هستخدم فيها الكتب دي. وقبل ما حد يقول لي انت هتستخدمي الكتب دي حرام تديها لحد، الكتب من جوه بايظه خالص وهتشوفوا شكلها عامل ازاي. ما ينفعش طفل تاني يستخدمها. الكتب دي استخدمها 3 اطفال فجابوا اخرها خالص، يعني بصوا مبهدلينها خالص من جوه. ما ينفعش طفل رابع كمان يستخدمها. فقلت خلاص بدل ما تتساب كده ما تستخدمش ومش حدش تاني هينفع يستفاد بيها وعمالين يشخبطوا فيها بس على الفاضي، اخدها ونعمل بيها زينة رمضان. آه بطريقة حلوة. بص زي ما انتوا شايفين كده مشخبطين ورسمين من جوه الكتاب، فما ينفعش حد تاني يستخدمها. فهنعمل بقى زينة بيها رمضان زي ما انتوا شايفين كده. ده اول كتاب هقسمه بالشكل ده. يعني التانيات اللي انا عاملاها دي ده في اول كتاب، مش في كل الكتب. كل كتاب هعمله بشكل مختلف عن التاني. فايه زي ما انتوا شايفين كده اول كتاب عملته بالشكل ده. ما بندوس على التانيات قوي، بنخليها التانية يعني تبقى واسعة زي ما انتوا شايفين كده. وبعد كده هاجي بالدباسة اخر ورقتين مع بعض اللي هما بداية الكتاب، هدبسهم مع بعض من فوق ومن تحت. بس كده بقى الشكل داير ما يدور زي بعض. بصوا حتى اما وقع ما فكش، بيبقى ماسك نفسه خالص. نيجي بقى لتاني كتاب زي ما انتوا شايفين كده، بقى هعمله بشكل مختلف. هاجي برضو اقسمه نصين. النص الاولاني هتنيه بالشكل ده، النص التاني هتنيه بس عكسه باصص ليه. وهبتدي بقى افكهم من بعض. زي ما انتوا شايفين كده الفكرة سهلة وبسيطة، ما فيهاش يعني شغل كتير ولا حاجة صعبة، ولا نحتاج مسدس شمع ولا نحتاج لزق ولا نحتاج صمغ ولا نحتاج اي حاجة. كل اللي نحتاجه ان احنا نتني الكتب بطريقة مختلفة عن بعض. كل كتاب هيبقى شكله في تانياته مختلف عن التاني. وبعد كده هنجمعهم مع بعض زي ما قلتلكوا بالحبل اللي انا قلتلكوا عليه اللي احنا هنحتاجه في ايه في تجميع اجزاء الكتاب مع بعض. وهنعمل كده اكبر فانوس من الكتب. اكبر فانوس هيبقى معمول من الكتب. دايما كنت بعمل الفانوس من كتاب واحد،
كان بيبقى شكله وحجمه صغير كده. المرة دي عملت فانوس واحد ب3 كتب. زي ما انتم شايفين كده، ده الجزء اللي في الوسط بتاع الفانوس، يعني ده الجزء اللي بيبقى في النص كده اللي في الفانوس. برضو هنجيب الدباسة وهلزق اخر اول الكتاب باخر الكتاب. بس كده لزقته من جوه. تعالوا بقى نشوف الاجزاء اللي عملتها. زي ما انتم شايفين كده، هاخد الحبل اللي عندي ده وهلزقهم كلهم في بعض كده 3. اول شكل انتوا شفتوه عملت واحد زيه تاني بالظبط، اللي هو بركب فيه الحبل دلوقتي. عملت الاتنين دول شبه بعض، والجزء اللي في النص اللي انا كنت بتني الورقة قد التانية بالظبط، دوت هحطه في النص زي ما انتوا شايفين كده، هحطه فوقيه. وبعد كده هجيب الكاميرا اقربها اكتر وهتشوفوا الشكل. وبعد كده هحط الجزء بقى اللي عملته في الاخر ده من فوق خالص. بصوا بقى طويل ازاي، حتى مش عارفه اجيبه بالكاميرا. بصوا زي ما انتم شايفين كده، بدخل الحبل من الناحيه دي ومن الناحيه التانية بنفس الطريقه. هاخد بالي دلوقتي واعدل الحبل. اخدت بالي ودخلته، وزي ما انتم شايفين كده عملت الجزء اللي تحت والجزء اللي تحتيه كمان كده. وهاجي بقى من فوق اقابل الحبلين مع بعض واروح رابطه من فوق. بس كده ربطتهم التلاتة في بعض، وعملت الرابطة من فوق خالص في الفانوس. اهم التلات اجزاء، الجزء اللي تحت زي اللي فوق بالظبط، واللي في النص زي ما انا وريتكم بنتني الورقتين زي بعض. آه نتني الورقة نصين، لكن اللي فوق بنعمل الورقة زي المثلث كده، والكتاب اللي تحت برضو كنت عاملة الورقة زي المثلث. بس كده ده شكله. تعالوا بقى نشوف لما دخلت الاضاءة، وكمان هعمل فكرة بقى بسيطة. هو لحد كده الفانوس خلص وتمام جدا، وزي ما قلتلك محتاجش غير كتب وحبل. بس كده احتاج كتب وحبل واتعملت الفكرة، شكله خطير ومش محتاج حاجة. لكن انا بقى الفكرة اللي هدخلها بقى، اللي هي مش اساسية في الفكرة، اني هرش بالسبراي الفضي. حطيت قماشة كده وراه عشان ما نبوظش المفرش، وهرشه بالسبراي الفضي بالشكل ده. دي ما رضيتش اقولها في الاستخدامات اللي انا هستخدمها في الفانوس او في الفكرة، لانها مش اساسية. لان احنا عملنا الفانوس وانتهى وشكله تحفة، وممكن يتساب على كده ومش باين اللي دي رسومات طالعه من الكتاب. لا، هي مديه شكل حلو قوي للفانوس. عايزه ترشيه بقى زي ما انا رشيته كده، لو عندك رش تمام، ما عندكيش الرش فهو كده كده اصلا شكله حلو. فعشان كده انا يعني ده توضيح، اللي انا ما قلتش على الرش السبراي الفضي او اي دهان تدهني بيه الورق، لان لحد كده كان شكله تمام ومش محتاج حاجة. انا دي اضافة عملتها من عندي وخلاص، وانا السبراي عندي مش اكتر. تمام. والاضاءة بقى، عايزة تحطي اضاءة زي ما انا هحط تمام، مش عايزة تحطي ممكن برضو تحطيه على السلم، تحطيه في الشقة، تحطيه في الشباك في البلكونة. شكله حلو جدا ومش رخم يعني في شكله وهو متساب كده. زي ما انتم شايفين انا برش بالراحة عشان الورق ما يتبلش قوي ويبقى طري. برش واستنى، ارش واستنى. كنت خايفة ان الورق يبوش من السبراي. واي ورقة بقى بلاقيها معايا مش مظبوطة او مش متساوية، بحاول اظبطها، لان بعد ما بيترش بيبقى كل حاجة لازم تكون متساوية بالظبط. زي ما انتم شايفين كده الرش بيظهره، لكن لما كان في رسومات كان ممكن لو في ورقة متنية عادي عادي. بصوا اختفى خالص معالم الكتاب بالرش السبراي ده. تعالوا بقى نشوف لما حطيت الاضاءة. ده شكله بعد ما حطيت الاضاءة. ب3 كتب عملنا فانوس كبير للبيت.
ودخلنا جواه كمان اضاءة من اي سري عندك في البيت، نحطيها من جوه الفانوس وبس كده. الشكل اهو بتاعه، بصوا كبير جدا زي ما انتم شايفين كده، طويل وشكله حلو قوي، والاضاءة اللي مدخله من جواها مديه شكل احلى. وابني جه وقف جنب الفانوس ويقول لي الفانوس قد يا ماما. بصوا الفانوس قريب من طوله. فرحان قوي اللي عملنا فانوس وهو كان بيساعدني فيه. فخلي ولادك يساعدوكي في عمايل الفوانيس، واقعدي اعمليها انتي وهما. حسوا بفرحة رمضان مع بعض، واعملوا فوانيس بحاجات متكلفكيش، غير مكلفة تماما. ما دفعناش ولا مليم في فانوس زي ما انتوا شايفين كده، مش مكلف خالص. 3 كتب، اكيد عندك كتب ما بتستخدمش باظت هركوها من الشخبطة والرسومات، هاتيها واعمليها بفانوس وفرحيهم بيها. وما تشتريش حاجة مش مكلفة خالص. زي ما انتوا شايفين كده ما كلفتش حاجة خالص. السبراي قلتلك حبة تجيبيه، حبة مش حبة هو تمام وتحفة، مش محتاج اصلا يتحط في سبراي. بس دوت كان اضافة من عندي لان هو كان عندي. والسيريا حابة تحطي اضاءة، حابة مش حابة. هو شكل الكتاب من بره برضو شكله حلو لما يبقى فيه الوان كتير. انا كنت بحسب الالوان الكتير والشخبطة الكتير دي مش هتبقى حلوة فيه، لكن بالعكس مع تنيات الكتب، مع تنيات الورق ادت شكل في الاخر كان حلو. ما كانش محتاج ان انا ممكن ارشه او احط اضاءة، كان شكله حلو. فممكن تستخدميه من غير اضاءة ومن غير رش، وممكن تستخدميه بعد الاضاءة بالرش بالشكل دوت. الشكلين مختلفين والشكلين حلوين. دوت بس مش مبين اللي هو كان كتب اصلا، يعني محدش يعرف بعد الرش والاضاءة اللي حطيتها من جوه كده ان ده كان كتاب، كذا كتاب وانا حطيته بالشكل دوت. فغيرنا ملامح الكتب خالص وعملنا فكرة حلوة. لو الفكرة عجبتكم متنسوش طبعا بلايك وكومنت، تعرفوني اللي انتوا عجبتوا بالفكرة والفكرة عجبتكم، واللي انا اعمل حاجات تانية اكتر من حاجات ما تكلفكوش. زي ما احنا مش شايفين الدنيا غالية ازاي، فعملنا فكرة ما كلفتناش حاجة خالص، ما دفعناش ولا جنيه. كل حاجة احنا عملناها من موجودة في البيت. فدوت فكرتي من القناة، اللي كل حاجة نستغلها من بيتنا، ما نكلفش نفسنا حاجة، ونعمل كل حاجة إعادة تدوير من البيت من بيتنا. ما نشتريش حاجة من بره. كل حاجة احنا استخدمناها ممكن نعمل لها إعادة تدوير وتفيدنا أكتر، بدل ما نرميها. ما ترميش حاجة، ما تقوليش دي حاجة ملهاش لازمة مش عارفة اعمل فيها ايه. كل حاجة وليها لازمة، وكل حاجة نعمل لها اعادة تدوير مهما كان ليها فكرة وليها استخدام. وقبل كده عملت استخدامات تانية للكتب بس فكرة تعليمية في القناة برضو، تحت هتلاقوها في القناة. آه، فالافكار كتير من حاجات اعادة تدوير عندنا بدل ما تترمي. وادينا عملنا كذا فانوس في القناة باشكال مختلفة، من حاجات كانت هتترمي، من برطمانات، من كرتون، من ورق، من فوم، من بلاستيك، من ازاز بيبسي، من ازاز المية، من برطمانات ازاز، من برطمانات بلاستيك. آه، كل حاجة عملنا منها فوانيس، من القماش الخيامية، من الرول الورق الخيامية. والهلال عملنا كذا حاجة، هلال بالزرع، هلال بالنور، هلال بالورق الهدايا، هلال بورق الألمونيا. عملت كذا فكرة في أفكار رمضان، ولسه في أفكار تانية قبل رمضان كده. هنفضل ننزل في حاجات لفوانيس رمضان وأفكار لرمضان. وزي ما انتم شايفين كده ده فانوس عملته كبير، وفي فانوس تاني برضو عملته كبير قبل كده هوريهولكوا. هو ده شكل الفانوس اللي عملته قبل كده، كنت عاملاه من الكرتون وعاملاه من القماش الفرو. وجبت قماش الخيامية وقصقصت منه صورة بكار وفطوطة واشكال رمضانية كده، وحطيتها على الفانوس من بره. وعملت هلال كده من الجنب، وكل جنب فيهم عملت شكل مختلف عن التاني. وعملته بالشكل دوت، وكان كبير جدا وما استخدمتش فيه الا الكرتون والقماش الفرم زي ما قلتلكوا والقماش الخيامية.
ده ممكن يكون مكلف شوية، لكن الفانوس اللي عملته النهاردة غير مكلف تماما، بتلات كشاكيل بتلات كشاكيل او 3 كتب يعني ايا كان عندك. وتعملي كل جزء منه بشكل زي ما انا وريتكم كده، وتجمعيهم كلهم بالحبل وخلاص كده. هترشي سبراي تمام، هتحطي اضاءة جواه تمام، مش هتعملي الاتنين دول وهتسيبيه زي ما هو برضه تمام وشكله حلو وكل حاجة. دي افكار كتير عملتها في القناة من حاجات يعني هتترمي لإعادة تدوير وزينة رمضان. وما تكلفيش نفسك وتشتري زينة رمضان، لأ، كل حاجة هنعملها في البيت. فزينة رمضان معايا في القناة غير مكلفة تماما وبسيطة وسهلة، وكمان في الشكل في النهاية كمان شكله جميل. اشوفكم في فيديو جديد وإعادة تدوير جديدة، واقول لكم سلام.